كاينش اللي كيهضر على المواطن؟ واش ما كاينش اللي كيهضر على المغاربة؟ انا هذا هو المشكل اللي بغيت نعرف. البارح شفت انا ديكور، البارح كانوا كيقولوا بان المازوت غيتزاد. اش داروا ستالاسيونات؟ ستالاسيونات عمروا البلانات وسدوا. انا اعي ما اقول، سدوا، ما بقاوش كيسربيو عباد الله. علاش؟ بغاو تضرب ديك 12 ديال الليل وديك الساعة غيتزاد في المازوت 2 دراهم. وعليكم السلام ورحمة الله. شوفوا فين وصلنا، شوفوا فين وصلنا. المغاربة كياكلوا المغاربة. دابا حنا المغاربة كناكلوا المغاربة، المغاربة كياكلوا المغاربة. دابا سدوا، عمروا البلانات وسدوا الابواب تتفوت 12 ديال الليل وديك الساعة كيزيدوا 2.